عندك فوبيا من البحر؟ تعال تعال احتاجك. اليوم بقول لك معلومة عن اخطر حوت قاتل في البحر، واللي كلنا عارفينه هو حوت الاوركا. حوت الاوركا طبعا كلنا عارفين انه اذا شفته احتمال كبير انك ما تشوفه مرة ثانية. بعض العلماء سووا دراسة على هذا الحوت القاتل، ولقوا انه احيانا بتصير حالة في هذا الحوت اسمها سيربلس كيلينج، واللي هي بالعربي القتل لغير غرض الجوع. طبعا القتل لغير غرض الجوع يعني مو لازم يكون جوعان عشان يقتل، لا يعني ممكن مثلا يجي يقتل واحد بالمزح، فاهم كيف؟ ويجي يقول لك يعني ايش فيك تزعل من المزح. الزبده يا عزيزي المشاهد، المعلومه شيقه جدا والاسلوب جدا رهيب. خش سوي فولو لانه لي سنه قاعد افحط وما وصلت لحلمي. بصي شيء، يلا سلام عليكم.